وجبة صحية والطعم دمار. صدر الدجاج مقطع شرائح، ملعقتين روبه، ثوم مهروس، البهارات هسه اكتبها لكم، عصير ليمون، ونخلطها. وهسه نتركها من نص ساعة الى ساعة تتبل. الطاوه ندهنها بزيت زيتون، شرائح بصل، وبس تقل عندي البصل اطلع منه زيت زيتون، انزل الدجاج، خلي شريحة جبن، وشوي نضيف ماي واغطي، وبس ما عندي الجبن اطفي النار. قطعة توست، دجاج، الخس، وبس هيك كلمة عندنا. خلينا نجرب.